ما هيك؟ ولا عم تاخذ السيرة، انت عم تضيعني؟ بس وين؟ انا مزيان عمي، انا مزيان، ما حدا بضيعني. لك بدك تعترف وينك يا سطحي؟ ومين شركائك بالجريمة؟ ومين هذا ابو ظافر؟ هذا الاسم انا ملبكني، مين ابو ظافر؟ عمي ابو ظافر ما هيك؟ ما انت ما عندك غير الكلمة؟ بدك تعترف، ماني رايح من هون لا تعترف. هو يعني عمي ابو ظافر. بدك تعترف وينك يا سطحيين، ماني تاركك من هون ليجي ابو ظافر. هذا شكله هذا المؤسس للجريمه كلياتها، هذا هو اللي صار طحين. ما اجى لهون؟ لا ما اجى. ليش، شو في معلمين؟ مو مبين، نمس عم يقول ضيعه. نمس عم يقول ضيعه؟ ايه هيك عم يقول لي. شبك انت؟ ما بني شيء، بس يعني قاعد ولد صغير لحتى يضيعه. شو قصدك لبان؟ معلمي النمس له 3 ايام عم يقعد مع قاعود، عم يحكي معه على الهسي. ايوه عم يحكي معه على الهسي؟ الله وكيلك، وكل ما بيجي انا بيغيروا السيرة.